العافية. وهالأجواء الشتوية ما بدها إلا هالأكلة الطيبة اللي هي الرز البسمتي المفلفل الفلفل مع الكفتة بالصينية. شوفوا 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 الجمال، بطاطا، البصل، الفليفل الخضراء، مثل ما شايفين ما شاء الله ما شاء الله. راس الكفتة شي بشهي ولا أروع من هيك. شوفوا الجمال، شوفوا شوفوا شوف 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 شوف. يعني عن جد أكلة بتعقد. بنحط لها شوية صوص، أنا بحب أكتر شي فيها الصوص اللي هو عن البندورة المطحونة مع البهارات المفلفلة. شوفوا الجمال ما شاء الله ما شاء الله.